توري لهم في الغاسول، حنايا الغاسول بصح الغاسول توري لهم كيفاش، توري لهم في les produits، توري لهم حاجة différence. قصدك حاجة ماشي مليحة اللي انا ندير فيها ولا ما فهمت؟ عمينا الروتين هذا الروتين، انت الشعب تاعنا يتبع لك هذاك الروتين، ما يسمعش الحوايج هذوك. بحلال راني نسقسي فيك انت، est-ce que تشوف هذه الحاجة عادية ولا non؟ اسمع، الدنيا هذه راجل خويا برك، فهمت؟ لا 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 لا، mais سقسيتك انت، est-ce que تشوف باللي حاجة صح ولا لا لا؟ الروتين تاعك هذا غير بدل ديما بعد باك، والله العظيم انا نقول عليك لا فهمناكم يا ما فهمناكمش كاع، دوكا باك ولينا كاع نفهموا باط ايه اهبط، مازالك الدور هنا اخي، fucking غاسول يا اخي، قالوا غاسول إيه، تقدم طور développer، قرا منا ما باش تعطيهم حوايج جدد منها، voyager، بدل تروح هنايا الجولف تولي les pays golfe. واش راك دير؟ واش راك دير في هذه الامارات هذه؟